شوفوا باش نازله، جا عندي transporteur يدي ليا شي حاجة للمغرب. انا ايوا و دابا راه وصل، جا عندي مسكين من فرنسا. المهم اللي بغاة رانا غنخلي لكم numéro التليفون ديالو. الله يعمر ليه الدار. ايوا ويلي ويلي ما حليت الكراج. نسيت ديك تاع الكراج، نسيت السند تاع الكراج. ديك المرة فاش déjà عندي حدا الكراج، دابا تلف مشى ليا حدا الباب وداكشي عندي في الكراج. يعني انا سخفت والله لا سخفت. يعني انايا غادي تجيني القضية بعيدة، لا مع الهزان عاوتاني نبقى نطلع غتجيني صعيبة، لان ويلي عرفتي واحد ما ديش على واحد la cave، واحد la cave ما نعاودش. دابا خاص نحط السواد هاد الكرتونه. المهم هاد الكرتون هاديك خاصني هاد القفه، وهادي 1 2 3 الكرتونه 4، وهاد هادو كلهم من غنخرجهم ليه. يا ربي يجي يعاوني، يا ربي حيت الدري ما كاين اللي ما تيجي يعاون. غنطاكي هادي هكايا، عمر ما يقدرش يهز، واخا يبغي يهز قال لي نعاونك، ولكن قلت لي لا، حيتاش راكم عارفين. هو ها ال sac الاول، يا بسم الله، ها ال sac الثاني، يا بسم الله، يا بسم الله. هاد الباليزه، المهم غنهز هاد الباليزه وها الكرتونه هي 5. المهم au même temps هاد الفيديو، حيت بعد ما تيقول لي عافاك سميرة راه كاين وكان كيتشابهوا، كاين اللي بعد ما كيتشابهوا السيكان، حيت كناخذوا الاغلبية هادو ديال الكبار وصافي، الاخرين ديال طاتي كيتقطعوا. المهم ما علينا، و غادي نهز الحمولة ونمشي بعدا ندي ليه جوج سيكان، الا تقى فيه وجه الله راه غيجي يعاوني. عطاني مسكين الكروسه، مع هو قال لي مسكين نعاونك، قلت ليه لا بلاش، مع هو راجل كبير ما قدرتش نقول ليه لا حشومه، حيت يلاه بان ليا مزيان داك النهار جا عندي بالليل واقيلا كنظن ما بقيتش عقلت. المهم غادي نبدا نردف، غنردف بوحده بوحده. اجي نتيا واقيلا غندير لك الفوق. المهم البنات باش سخفت اخوتي، لا تسخفت، عرفتي غادي ندير بحال داك مول سميتو مول الهري اللي غادي كيكون غادي بالزيت وبالدقيق للناس، هكاك غندير انا نجح. والله قصة الهم كضحك وحق الله، والله تسخفت. واخا هاد البرويطه وعيشوا معايا الاجواء ها انتم اخوتي، واخا هاد البرويطه الله ها انتم، يا بسم الله اخر واحد وهذا. يلا سيروا عيشوا معايا الاجواء. طاح كاع هو. عيشوا معايا الاجواء. شحال يلا ويلي هادي اللي تقعد، ويلي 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 ما عرفتش نقلبها. باقي غتمشي ليا، لا غادي نحبس ثاني. شوف انا قلبتها. يلا عيشوا معايا الاجواء. انا كنصور لهم العذاب. كنصور لهم السي حسن العذاب. يا ربي الله يا بعدك عطيتك الكروسه. والله العظيم عندي واحد، ولكن واقيلا ما بقيتش عقلت فين درتها كاع. هذاك اللي كان ملي كنبغيو نتحولوا، هذاك اللي بحال الجراره. واه. ايوا. هادي لا بغيت ياك. هذيك. كلشي غادي يمشي لهنا. كلشي نفس الدار. التليفون. ها شفتوها نتوما، كلشي بالعبار. ها اللي بغى مرحبا به، 2 euros الكيلو، ياك الحسن؟ ها نتوما، 2 euros الكيلو، وعنده estafette تبارك الله ما شاء الله كبيره. شفتوا، انا نحط لكم نمرتو راه عندي، اللي بغى مرحبا والف مرحبا، كيجي حتى للدار. شفتوا تبارك الله. ممكن نصور السي حسن هنا؟ وصور. ها انتم تبارك الله، كل واحد اشنو مسافط، ما شاء الله تبارك الرحمن. ايوا ها انتم. هادو راه كل الصباح. ها الصباح هادو تبارك الله ما شاء الله. لك باقي السي حسن غدير الفوق، لا؟ اه ضروري. هاد السيكان السي حسن اللي باقي ما مشيتش ليهم لفرنسا. هادو. اه صحاح. جابوهم من بلجيكا هادو. من بلجيكا، اه صحاح تبارك الله. هادو نصارى هادو. غادي يروحوا لمراكش. غنمشي لمراكش، ما شاء ديال نصارى. نصارى. اللي عايشين في مراكش. غادي يمشيو يعيشوا تما، واه. اي عيشوا تم، ما شاء الله. شتي تبارك الله وصل النبي، من بلجيكا غيمشيو يعيشوا في وغزة. ما شاء الله. هو السيد راه مشى. صراحة الله يعمر لي الدار، كنهضر باش ما بين. ومهم حاجة أخرى، واحد الخبر، هي صراحة ما نكذبش عليكم، أنا هانتوما هذه هي الطوموبيل اللي خديت، اللي خدينا، لا يقول لي عمر اش انت تقولي، هو ما كيفهمش. ما علينا، هذه الطوموبيل اللي خدينا اخوتي، هي صراحه حنا خديناها في شهر 11، شهر 11 ولا شهر 12، والله ما بقيت عقلت. وغادي نعاود لكم كلشي بال détail، وحتى نهبط الساروت وغنوريكم كلشي شنو فيها. خديناها في شهر 11 ووصلتنا في شهر 4، في شهر 4 مع كومونديوناها. كنت بغيت واحد اللون، انا غنحط لكم في نحط لكم التصويره ديالته، ولكن هذاك اللون ما بقاوش كيديروه، كان عاجبني فيما كنشوف شي حد. هذه راه داسيا ستيبواي، صراحه اوتوماتيك، رانا حيت انا ما كنسوقش ال manuel، donc هذه اوتوماتيك. شفتوها اوتوماتيك هنا، تنقول لكم شفتوها. المهم من بعد غنوريكم لداخل ان شاء الله، نهبط الساروت ونوريكم لداخل، و غادي نعاود لكم منين غادي نهبط الساروت، غادي ندخل ونوريكم ونعاود لكم شنو علاش انا خديتها من غير les intérêts. صافي اخوتي، donc خديتها تقريبا، ماشي تقريبا، خديتها تقريبا ب 24 مليون، 24 الف اورو. donc كنعطيو 400 اورو، ما كاملاش، شي 380 بحال هكاك للشهر. donc كنعطيو غير 380 للشهر، ما فيها لا les intérêts لا والو، zéro intérêt. علاش؟ ملي غنهبط الساروت ان شاء الله غادي نوريكم كلشي وغادي نقول لكم علاش. يلا والله يسر الامور لاي واحد. صراحه ضروري الطوموبيل، عارفين الغربه ضروري الطوموبيل، surtout ملي كتكون عندك الحاجه بحال الماء، بحال هذا، بحال الماء، داكشي الثقيل، ضروري الطوموبيل. هذيك يكذب عليك الكذاب، هذاك التقديه اللي كتشوف اني كنتقدى داكشي الخفيف ملي كنكون خارجه كنشد ناخذ معايا داكشي الخفيف، اما داكشي الثقيل ضروري الطوموبيل اخوتي. وصافي دابا حنا غنطفيو الضو، هادشي الا كان مرون راني غادي هانتوما الماء حنا كناخذوه، وراه ما كنبقاش خارجه داخله خارجه داخله، الماء راه كناخذو كثير. وكان المناضه راه ها هي، وملي كيجيو الدراري راه مبلين بالمناضه، عمر تا هو مبلي. انا مره مره ما كنديرهاش ديما. غادي نهز ليا هادشي هنا، هاد ال sac يلا تفكرت بانه راه جابتو لي صاحبتي الله يرحم لها الوالدين والله يخلف عليها، هي راه جابت لي واحد بحال هادو اللي غنبدا ندي فيهم ان شاء الله. ولكن حتى هادو راه تينفعوا بحال هادو بحال الاخرين. هذا علاش ما كنبغيش كيتقد، ها هو دابا ما جابش معاه الدري، ما جابش معاه الدري. و بغيت نقلب لكم، سخفت قلت لكم اخوتي ما جابش معاه الدري، دوك الباليزات خصني نهبطهم، لان المهم انا غنهبط الباليزات وحده، ديك الفوقانيه راه ما قادانيش ب 25، 25 كيلو. هاد ال sac الكبير تيهز 30، وكني هذيك كتهز غير 18، ولا درت 30 هنا ما يقبلوش ليا، يقول لي نقصي، ما عندي فين غنقص، الله ما نشري باليزه وصافي. هادشي اللي كاين اخوتي، هادشي اللي كاين. وما عرفتش كنت نقول لكم، نسيت نتفكر. صافي عندي صابون، عندي شي جوج رميات، ما غنصبنش، عييت ما غنصبنش اليوم. غادي نغسلها واحد الشرجم من الداخل، واحد ديال الشرجم البالكون من الداخل، عندي الفدريج ديالو غنغسلو دابا. وغادي نشوف غندير ورقه والستيلو، مش انا كنبغي ورقه والستيلو، غندير ورقه والستيلو ونشوف اشنو خصني باش منين وشنو باقي ليا، باش منين نجي نعرف اشنو غندير. نعرف اشنو غندير. صافي هادي بلاتي ندور لكم. هادي ديال بيتزا راه عطاوني، راه خدا ديال بيتزا وعطاوه ديال وخدا، ماشي عطاوه، شرا ديال بيتزا. والله العظيم لا ما عرفتش واش عطاوها ليه، حيت بانت لي خفيفة ولا ما عرفتش شراهم بجوج ولا الله اعلم واش ربحهم. والله ما قال لي شنو كاين، من بعد غنقول لكم شنو كاين، واش شراهم ولا ربحهم. والله ما بقيت عقل بعد ربحهم. بغيت نقول لك ثاني، نقول لكم الثانية ربحها الله اعلم. المهم هو شرا هذه باغيها، والثانية ما عرفتوش علاش شراها، لان اصلا حنا عندنا ديك ديال ال gaufre، donc ديك اللي عندي d'origine عندي الفوق ثقيلة بزاف، و ce qui fait صيفط غير هذه اللي خفيفة، خشيتها في ال sac وصيفطها، لان الاخرى ثقيلة. يعني داكشي باش غادي نخلص عليها غنشريها في المغرب. اللهم صيفطهم انا للدريات باش يبداو يديروا les gaufres وداكشي، كنبقى نفقس فيهم، كنصاوب نكون ناكل في les gaufres. انا غنحط لكم واحد الفيديو ديال ال gaufre، كناكل les gaufres صافي. كان ما كاينش في المغرب الا ما كانش وحده كتعرف ليهم وما عندهاش la machine راه ما غديرهمش. المهم راه صيفطها حتى هي وصافي، وهادشي اللي كاين اخوتي. الله عرفتي بقوة ما كنسخف ما كنعرف ما نقول. يلا جي نوريكم نتمنى يبان كلشي، ما كلشي كيعرف هاد البنات القلبية. شفتوها كوسانه ديال الثوب، ما كنحملش انا ال cuir، وهانتوما اوتوماتيك بطبيعة الحال، فيها les options، فيها كاميرا وداكشي، التليفون، المهم كلشي هنايا. هيا بلايصتي انا، شفتوها كبيرة تبارك الله، وتا في هذا ما مضيقاش، تا في الكراسة معرضين ليهم البلاصة، فهمتوا، ما بين بلاصة وبلاصه معرضه. اجي نشوفو تاني هاد البلاصة راه نفس الشيء، غير هي فيها المهم راه عارفين ثلاثة، واش باين ما باينش، ما بايناش. المهم ثلاثة البلايص comme toujours. حنا ما عندناش الضو. المهم ها الاولى، ها الثانية، ها الثالثة، ثلاثة البلايص. اجي نشوفو coffre، الله يجعل البركة. حنا غا جوج، لا ثالث لنا، ها انتم الله يجعل البركة. ال coffre راه كبير، ماشي غير كبير، غارق. شفتوا واخا تشوفوا هكا انتم، شوف شفتوا، شفتوا شحال غارق. هانتوما غندير يديا هادي ديك اللي كدركو، ولكن هانتوما شفتوا. المهم انا عجبتني الصراحة، عجبتني وتنقولها لكم وتنعاود. انا راه حنا خدينا في ضربت راسي، خديناها في 2000 و في 2000 في شهر 4. شفتوا هاي. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي. العقوبة الجامع يا ربي يا ميل، العقوبة الجامع. يلا تلاقاو من بعد ان شاء الله. ها انا كنبان لكم بصندله ميكا Crocs خفيفة، عرفتوا واعرة، كاينين في شوسيه 25 اورو، والله في شوسيه 25 اورو. يلا نتلاقاو من بعد ان شاء الله ونكملوا الفيديو باذن الله. وهانا خوتي درت واحد لومليط هنايا في الحقيقة باش نقلبها العدد، ولكن راني لقيت قلبت لقيتها اللي قبل ما نقلبها ونقول واقيلا ça existe هذيك المقله ديال تتكون deux faces، وانا نقلب في الانترنت ونلقى كدير 24 اورو. قلت لعمر شوف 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 اش العذاب اللي كنت كنتعذب. دابا ان شاء الله تنكونوا راجعين، تنرجعوا باذن الله ونشري جوج، نخلي وحده هنا ونصيفط وحده في المغرب، حيت ما كنظنش، ما عرفتش انا غنشوف في المغرب الا كانت مزيانه، ما كانتش ضروري حتى المغرب غنصيفطها. هانتوما كنديرها غير هنا وتنقلب، ولكن كيضروني كتافي اخوتي، كبرت شرفت. ايوا صافي. المهم درت هاد الاومليط وغندير واحد الشليطه مغربية بالفلفله ومطيشه وبصله، البصله الحمراء وصافي. هذا غيكون هو عشان اخوتي. واخا تشوفوا النهار راه حنا كلينا تغدينا، دابا راه 5 هادي، Donc انا طيبتها، هما ما تيبغيهاش تكون سخونة بزاف، وهو يا 6 خصو ياكل. Donc صاوبتها له. غنصاوب دابا، ندوز نصاوب شلاضه، وغيكون هذا هو عشانا. وبالليل هكا الا جانا الجوع كاينه باقا عندي الفروته وباقا عندي كلشي كاين، تبارك الله. نتوما الخير الخير في داركم، كاين الفروته، كاين دانون، كاين. المهم هادشي اللي كاين. صراحة عييت، غادي نصاوب شلاضه وندوز حاجة ندوز التجفيفه، غير المراح والحمام، وندوش، ناكل وندوش وصافي، نجلس نتصنت لعظامي.